السلام عليكم خوتي، ça va؟ لاباس غايا؟ اليوم غادي نمشي انا غادي نتدخل باش نهضروا على ال bac، mais غادي نخلو قطيطوش مدا زمان ما علقناش على البكالوريا وهاد المجتمعات الخصوصية اللي نربط الاتصال directement مع قطيطوش. قلنا قطيطوش، واش رايك في البكالوريا سنة، بما ان الدعوة راك تشوف كي راهي دايرة؟ ديك النهار قال لك 10,000 جاو retard، بصح فوتوا 120,000. دعوه مخربشه مخربشه مخربشه. عطينا تعليقك على البكالوريا السنه، اللي داو الباك، اللي ما داوش الباك، اللي مبراك، اللي هيا دبر راسك. شوف امينو، انا الباك في الجزائر BAC، نقراه bac، BA هي بركة وهذاك ال C هي في القليل. يعني كالتلميذ الجزائري هي لازم من كيبدا يقرا، هي normalement في الباك يعطوه شهادة نهاية الدراسة عالمية ومن القرنية، parce que التلميذ الجزائري يتعب اكثر من التلميذ الالماني واكثر من الامريكي واكثر من التركي. التلميذ الجزائري مين يكون صغير ما يتعلمش القراية، يتعلم الصوت. هو بروحه ما يفهمش الا كان راه يقرا على صوت، ولا كان يقرا باش يتربى، يتصوت مع المعلمة تاعه، يروح للدار يتصوت مع امه، يخرج برا يتصوت مع ابوه، يلعب برا يصوتوه اصحابه. اي هو بروحه ما فهمش الا جا لها الدنيا باش يتصوت ولا باش يعيش ولا باش يقرا، يعيش دايخ وكاع هكا ويقرا ويزير روحه ويطلع حتى ال lycée. ها بن عمي ال lycée تاعنا généralement كاع جايين فيه عقابي، la preuve الشاب خالد غنى عليهم عقبه عقبه ال lycée، مش عارف تقولي بالعاني يديروه في السما، بالعاني بيكرهوا لك القراية. كاع هكا التلميذ الجزائري يقرا ويتعب ويولي للدار يلقى فريجيدير خاوي، يعاود يطلع ويقرا. اللي انسان كيكون يقرا غاية ويقول لك خسر الباك، هذاك عرفوا بلي ما كانش ياكل غاية، هذاك تسمى القراية كاع اللي كان يقراها ما كانش تروح لها راسه، كانت تهود له كرشه l'estomac هي اللي كانت تخونها له، اللي هي يساكلش و malgré tout ça ويقرا ويربح الباك. واللي ما داوش الباك شا تقول لهم؟ يعاودوا الباك ولا شا يديروا ولا يعاودوا يقارعوا تاني كاش حاجة واحدة اخرى جديدة تبان باك 3 ولا 4. هادي قلنا لكم باللي en Algérie كي تخسر باك، كي خسرت ماتش تاع ballon ça y est ابدا حياتك من جديد وقلع، ما يقعدش غايدك الحالة اخويا. راكم تشوفوا الباك العام اللي فات عاود 3 خطرات تحسب ماتش تاع بالون. لا انا راني خايف لك كاش نهار ديك بن غبريط غادي تقول جالسنا ال bac huis clos، هيا العساسه كاينين، السوجيات كاينين، والتلاميذ ما كاش، ممتحنين ما كاش. زعما ليا اللي ما ديتش الباك، اذا زعما راضي ده السنة وتعرف روحك بلي راك شن دراري وراك كبير والشلاغم بداو يخرجوا وتحسنهم الصباح وينوضوا لك حشيه، روح تخدم على روحك، ابدا تخدم. خاطر en Algérie خويا ما غاديش تبع غير الباك، تراطيه السنة تعاود العام الجاي، تراطيه العام الجاي تعاود العام الاخر، تروح لك 3 سنين في الباك، من بعد كي تكمل مع الباك تروح لك واحد 4 سنين ولا 5 في الجامعة، من بعد كي تكمل مع الجامعة عندك عام تاع l'armée، كي تروح l'armée تنسى كاع اللي قريته في الجامعة، يعاود يقول لك عاود تقرا 5 سنين واحدة اخرى، تعاود تقرا، كي تكمل ديك 5 يقول لك خاصك l'expérience، هيا تروح تحوس على l'expérience. هيا انت يا قاري طبيب تلقى روحك تخدم maçon، ومين تكمل هذيك la maçonnerie تولي تخدم طبيب. عليها من يجي عندك مريض يقول لك خاصني opération، باش دير له l'opération خويا تبنيه، يولي بالك قرمود، يولي بالك قرابة، يولي بالك لوردي، يولي بالك السيمه، يولي بالك مادريه، يولي بالك marteau. يا ودي تخلطه السيمه والرمله والقرابة ومين تلونهم خويا l'estomac تاكلها له، تركت له كلشي الداخل. كيما هكا والله ما كاش على بالي انا بلي ça se passe comme ça، ça se passe comme ça chez ماكدوناك. كتيطوش تاعك فاهم كلشي باين بلي خاسر الباك 7 خطرات نتايا. صعيب نتايا. ودي الباك هذا شد لي وقت انايا ولا سي محمد، هاو انا راطيته عاود قلت معليش نعاوده، عاودته ديته. كي كملت بغيت نروح لل vacances بعثوا لي convocation قال لك روح جيب ال dossier، رحت نجيب ال dossier شدوني في la mairie 3 شهور تاع الصيف، قعدت سكنت تما، كريت دار حدا la mairie غير باش الصباح كي يحلو ندخل عندهم، كل يوم يعطوني زيادة، 3 شهور وانا نلم في الزيادات. كي كملت قالوا لي جيب شهادة عدم العمل. طحت لهم تم تغاشيت، قلت لهم فهموني، كاين واحد يقرا étudiant عنده 18 عام يخدم، كيف الناس خارجه من الجامعة مكملة قرايتها ب les diplômes وكاع ما لقاتش خدمة، انا نخدم. هاي باش فهموني وعطاوني ديك الشهاده، جبت لهم classe complète اللي كانت تقرا معايا شهود وما امنونيش، زدت جبت لهم directeur، جبت لهم معلمه تاوعي، جبت كلش باش عطاوني ديك الورقة. هاي عياني ذاك الباك عياني. من بعد كي طلعت الجامعة قلبتها غير تسنتير وتحواس وجمايع وقعد وش كاماتنو راني قاعد. هيا بارك الله فيك تيتوش على التدخل تاعك، ورانا نعاودوا التحليلات تاعنا. اليوم ماشي انا اللي غادي ندخل، خلينا تيتوش هو راه فسر لكم كلش، وراه ضامن مع اللي ما داوش الباك، وقال لهم اللي دا الباك كلاك بلاك، واللي ما داش الباك روح بيع البراك. مالي هذه هي. كريستيانو رونالدو ما عندهش الباك، ميسي ما عندهش الباك، نيمار ما عندهش الباك. ها دير في راسك. هيا السلام عليكم خوتي، بارطاجونا la vidéo. Félicitations les deux، اللي دا الباك واللي ما داش الباك.